راك تشوف ال mini SUV هذه، Chevy mini SUV هذه اللي يسموها Equinox 2023، جديده، ماشية كي جبناها 12000، طلعناها 13000، حب يقول جديده. قول لي شحال ال prix تاعها باش كريناها للنهار؟ هيا قول لي في ال comment قبل ما نكمل الفيديو. voilà هذيك كيفاش خادمه، باينه، backup camera، les senseurs، تحبس وحدها لا حبيت دير ال option. voilà عملوا الاولاد منا مع المانكيس تاعهم اللي وسع. شوف الله يبارك، زيد اسامة والله شوف ça va ترفت. bon شوف جوج فاليزات كبار، زوج صغار، les sacs à dos، المسرب تاع لوطا نروحو نرجعوهم لهيها. ça va. هيا شحال في ميزك الكرا تاعها النهار؟ واحد زوج ثلاثة. إذا الكرا تاعها بكلش ب l'assurance زعما واش خلصنا كاع طحنا 37 دولار لليوم فقط. 37 دولار، 37 اللي هي ساعتين خدمة أو ساعتين خدمة في نهار كاري طونوبيل. voilà، يلا تكون عجبتكم la vidéo.